نهاركم زين. تحبي الكسرة تجيك كيما الكاطو؟ تبعيني تشوفي. شوفوا هنا عندي سميد متوسط، كان هذا المتوفر عندي. كي يعود عندك سميد رقيق شوية، دوك نعت لك كيفاش ديريه. ديريه بنفس الطريقة، فقط تختلف في البله باش تجيك تتقرمش. انا هنا عندي فايت الكيلو، الكمية دي تعمل لي ربع خبزات كبار، 1 كيلو و200 غرام هكاك، حاجة كيما هكا. المهم حطيت فيه شوية سينوج، جبت صحفه صغيرة عمرتها زيت. انا نخلط زيت زيتونه وزيت parce que نحب طعمه زيت زيتونه الطياب. لكن زيت زيتونه تاع قهوة حطي زيت normal، OK. بسستها très bien كيما تشوفوا. من بعديك واش حطيت في النص؟ حطيت مغرف صغيرة تاع خميره الخبز، زدت لها مغرف صغيرة تاع سكر، مش مليانة مليح، باش يعطيها الذوق تاعها يعتدل وتجيني حمرة في الطياب. وحطيت deux pincées تاع levure chimique. كاين اللي يحطوا البيكربونات، انا je préfère levure chimique. جربوها بالطريقة هذه ما تخرجش خلاص، فقط تزيدها تقرميش، c'est tout. ومغرف كبيرة تاع ملح، d'accord. ومن بعديك وين الخميره ديك صبيت لها شوية خليط من الماء دافي والحليب باش تتحلك، وخليتها وحدها على جنب. وجهه الملح كيف كيف، حطيت لها شوية ماء، خليط ماء وحليب شوية برك. الحليب هذاك يزيد لها بنه ويخليها تحمر aussi في الطياب. هذا ما كان، حطيته غير في ال début برك. من بعديك درت ماء دافي normal. بعد ما برولناها très bien في ال début، بليناها، نخليوها ارتاحت شوية ونشوفها من بعد. كي يعود سميد متوسط، ساعة ساعة تلقاوه شرب نشف خلا، هنا نزيدوا له juste قطيره تاع ماء ونعجنوه مليح. الكسرة رخسيس المقرمشه تحب تتبلي يابسة وتتعجن très très bien باه تجي كيما كاكا، تجي كيما الكاطو. لكن كان عندكم سميد رقيق شويه، اكم ما تسحقوش البله ياسر، يعني يسحق الماء اقل من السميد المتوسط. voilà، هذه هي بركه. المرة الثانية نعجنوها مليح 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 كما تشوفوا، قطعوها عجنوها bien حتى ترطب في يديكم. شوفوا الله يبارك كيف ما on dirait pas سميد خشين هذاك المتوسط. ومن بعد كنقرصوها هكا très très bien، نديروها تجينا كيما قلنا. الكمية هذه تاع ربع خبزات. شوفوا الله يبارك، شوفوا كيما حكمه روحها العجينه. ما تزيد ترتاح هكا شويه. هنا ما ترتاحش ياسر، juste شوية برك le temps اللي يسخن الطاجين، هذا ما كان. درك نجيب، تحبوا ديروا بيديكم بطريقة تقليدية ديروا، وكم هذه الكسرة الرخسيسه دي اللي تجي تتقرمش كيما la pâte هكا، حلوها، sinon جيبوا ال rouleau، حلوها حلوها مليح. دوك نعطيلكم كيف ما يجي ال dimensions تاعها. الطاجين تاعي قاعد يسخن، وهذه تحبوا طيبوها في الطاجين المسرح، تحبوا طيبوها في الطاجين المجامر، تحبوا طيبوها في الطاجين الشكل تاعو كيما تاع المجامر، يعني تاع المطلوع، بصح هو يكون تاع الحديد كيما اللي عندي متوفر. وشوفوا كيف ما الخشن تاعها كيف ما يجي، hop، ونطيشها في الطاجين. وهنايا نبيكاها شوية بركة في ال début، وشوفوا كيف ما تبقاو تدوروا فيها يعني على الجهتين. هنايا الخبزة الثانية دي، ونصيحة بركة باش تحمر bien كيماك، جيبوا ديك العفسة ديك تاع en bois ولا حتى بمغرف بركة ورصوها مليح مع الطاجين باش تحكم الحموريه ديك. وكانت هذه هي الكسرة تاعنا، تجيكم كيما الكاطو تاكلوا بها كلش. هنا برك نصيحة، اللي يحبوا بوطلعه ما عليهم غير يطريوها الشعرة عهادي، وكي يطرحوها يطرحوها juste اخشن، وبصحتكم.